بغيت منها اولا واحد الحدث اللي ما خصناش اننا نمر عليه، خاصو التحليل، وهو هذاك التصويت ديال الجزائر في مجلس امن على القرار المتعلق بما سمي بالسلام في غزة، واللي كنعتبره بانه رسالة حب، كنقول رسالة حب من الجزائر لاسرائيل. اذا جميع الخطابات اللي كانت دايزه قدامنا، اللي كان كيقول تبون، والخطابات اللي استعملوا ضد المغرب والهجومات، الان بعد هذه الدورة كاملة ها هي الجزائر امامنا، واللي كنا كنقولوا اودي راه الجزائر كتقلب على علاقات مع اسرائيل، لان هذه هي القراءة الممكنة للتصويت ديال الجزائر من داخل مجلس الامن على واحد القرار اللي هو في الواقع انه ينهي مع مجموعة ديال الامور اللي هي مرتبطة بالقضية الفلسطينية. اذا السؤال، فينا هو الدفاع عن فلسطين؟ فينا هو كانوا النظام العسكري متهم المغرب، وفي الاخر دار هذه الكارثة، صوت في الوقت اللي جوج ديال الدول اللي هما الصين وروسيا اختاروا الامتناع عن التصويت. غنشوفوا هذه القضية هذه ونفهموا شنو هي الرسالة منها، لانه دائما التحليل كنرجعوا مباشرة وكنلقاو بان السبب هو البوليزاريو، السبب هو البوليزاريو. ولهذا ديك المقولة اللي قال هذاك الشيخ الجزائري اللي قالها بن، قال لي سباب اللي غيصفيها الجزائر هو البوليزاريو. هذه العبارة هذه قالها بطريقة اخرى، ولكن هذا هو المعنى ديالها. هذا الموضوع الاول. الموضوع الثاني اخطر، صنصال بوعلام صنصال كيتحدى تبون وشنقريحه انه غادي يرجع للجزائر ويدخل الى الجزائر ويدير التصريحات اللي بغا. واحد المسالة خطيرة جدا كتعبر على الضعف ديال النظام العسكري. غنشوفوا شنو هي بالضبط. ثم عندنا اخبار وعندنا صور، ولكن غنحاولوا اننا نمشيو بسرعة. هنا واحد المسالة اللي في الحقيقة كنطرح هذا السؤال على الجزائريين، ما يقوله بعض المعارضين الجزائريين ومنهم زيتوت، واش هذا الشيء اللي كيقول صحيح؟ خاصهم يجاوبوا، خاصهم يخرجوا يجاوبوا. قال لك بان شنقريحه، وهذه كنا هضرنا عليها واحد الوقت، ولكن دابا الان كتبان بان الامور مؤكدة. شنقريحه امنع الصلاة في التكنات، امنع انه المساجد في التكنات، امنع على العسكر انه يمشي للعمرة، امنع على العسكر انه جيش الجزائري انه يمشي الى الحج. هادشي كله دارو شنقريحه. واش هادشي صحيح؟ راه خطير هادشي، هذا خطيرة هاد المسالة هذه، لان هنا بغينا نعرفوا شنو هي الهوية ديال هذا النظام العسكري اللي كان كيدير هذه المسالة هذه. اكثر من هذا راه تقالت شي مسائل اللي هي خطيرة جدا بخصوص ما يقوم به شنقريحه على هذا المستوى. هنا كنعرفوا اشنو دار بوتفليقه واحد الوقت. بوتفليقه هرب الجزائريين، هرب الجزائريين نحو التشيع، هربهم. علاش؟ لانه كان كيعرف بانه كاين الامتداد ديال الحقل ديالنا ديال اماره المؤمنين، كاين الكثير من الجزائريين اللي مرتبطين بالحقل ديال اماره المؤمنين. وانا حضرت في بعض الزوايا هنا في المغرب اللي كانت فيها دعوات، بمعنى واحد المجموعة ديال دعاء اللي كان ديال واحد المجموعة ديال الائمة الجزائريين مع امير المؤمنين، اللي كتكون ديك كنعرفوا الطريقة في الزوايا مع الائمة المغاربة، ومنهم واحد المجموعة اللي هما جزائريين راه كيبانوا في التلفزيونات عندهم، ومنهم واحد المجموعة ديال الزوايا اللي فيهم البعض كان قال لي ودي راه الزوايا، واحد المجموعة ديال الزوايا الجزائر الاصل ديالها مغربي. دابا بوتفليقه كان دار واحد المسالة هربهم باش ما يبقاوش في هذه العلاقة اللي هي مع الحقل ديال امارات المؤمنين اللي عنده امتداد في افريقيا وفي اوروبا. دابا الان شنقريحه وتبون طيحوهم في حاجة اخرى، باغيين يخليو مثلا على الاقل العسكر. الجزائري بانه في واحد الحالة ديال هذا الشيء اللي كتخليهم ما يمشيو للحج، ما يصليو، ما يمشيو للعمره. كيفاش كتمنع هذا الشيء هذا؟ هذا سؤال مطروح على الجزائريين، يجاوبونا. حنا هذا الشيء قال واحد منهم اللي هو زيتوت، يكذبوا ولا يخرجوا، المهم يديروا شي، يعطيو شي جواب على هذه المسالة هذه. كاين ايضا الخطاب ديال الجزائر بدا كيتبدل بخصوص اليهود، بدا كيتبدل، كيقول لك بان الجزائريين داروا حماية لليهود، وان البعض استغل واحد الدعاية مضلله اللي كانت تهدم واحد المعبد يهودي في باب الواد. كاين البعض قال لك بانه البعض استعمل هذه المسالة وهجم على الجزائر. اذا بداو كيغيروا الخطاب، مع العلم انه سباق لفرنسا طلبات منهم انهم يعوضوا اليهود اللي كانوا في الجزائر، وكانت اسرائيل براسها واحد الوقت كتستعد ترفع دعوه ضد الجزائر لتعويض على الممتلكات والاموال اللي كانت مشات اليهود اللي كانوا في الجزائر. دابا الان بدا هذا الخطاب، بدا خطاب ديال انه كيرجع كيقول لك حنا واحتضنا اليهود وغيرهم. خطاب بدا كيتغير، غنفهموا شنو واقع بالضبط هنا. كاين ايضا واحد المسالة اخرى، تدا بوقادوم من المفروض انه دبلوماسي كيعرف اش كيقول، دبلوماسي اللي هو بوقادوم كيكذب على من؟ كيكذب على صحفي امريكي. شنو قال ليه؟ قال لي راه حنا الجزائر حنا الدولة الاولى اللي اعترفت بامريكا. الصحفي ضابط المعطيات كيضحك عليه، قال ليه حنا، قال لي كنا في واحد الحرب، كيقول لي على الامريكيين كنا في واحد الحرب مع العثمانيين، قال لي كنا في حرب مع العثمانيين، اذا نتوما ما كنتوش. وقال لي زاد اضاف هذا الصحفي الامريكي، قال لي حنا المغرب، قال لي على المغرب، قال لي هو الاول اللي اعترف بالولايات المتحدة الامريكية. بوقادوم سكت، ما صافي بغى يكذب عليه. دابا هذا دبلوماسي كبير ديال الجزائر، وزير خارجية سابق ديال الجزائر، بدا كيكذب على الصحفي تما. كاينه مسالة اخرى، القضية اللي هضرنا عليها في اخر فيديو، وهي الصحراء الشرقية. يبدو بانها تؤرق، كتخليهم يباتوا بلا نعاس النظام العسكري، لان كنعرفوا باننا رجعنا لها. تبون قال لك سيدي في اقل من شهر او اقل منه، بحال هكا قال لك غنروحوا لبشار ونديروا حفل يبقى في التاريخ. قال هذا الهضرة هو في قسنطينه، قسنطينه اللي هي في الواقع اراضي تونسية، قالها تما، بمعنى هو في واحد البلاصة اللي هي في الواقع اراضي تونسية داتها الجزائر، كيهضر الدماغ ديالو في الصحراء الشرقية ديالنا، وقال بانه الحدث كبير وكذا، الحديد ديال غار جبيلات غيوصل السكة الحديدية اللي في الشهر. دخلنا عليكم بالله شحال من مرة سمعناها ملي طلع تبون، السكة الحديدية، التصدير ديال الحديد بدا هذا، شوفوها لك الاول حتى حاجة ما كاينه، باش تعرفوا بانه حتى شي حاجة ما كاينه. نمشيو للموضوع الاول، هذا القرار ديال مجلس الامن 2803 اللي تسمى بانه خطه السلام الشامل لغزة، واللي فيه مقتضيات نعرفوها، نعرفوا الجزائر لا صوتات، الجزائر صوتات ودعمات بالجماعة، دعم هذا القرار. انشاء مجلس السلام، مشاو الفلسطينيين ما كاين والو، ادارة اعاده اعمار وتنظيم الحكم مؤقتا، غتكون واحد الادارة ماشي من الفلسطينيين اللي غيترأس الحكومة او الحكم تما في غزة، شخصية غتكون دولية. كانوا كيهضروا على طوني بلاير انجليزي، شوفوا دابا، شوفوا الجزائر على الصوتات. ثم عطاو تفويض ديال انشاء واحد القوة، قوة استقرار دولية مؤقتة. ثم ايضا الفكرة ديال نزع السلاح ديال الفصائل، ومن حماس اللي ظلوا كيودنوا ويقول لك جمعنا الفصائل اللي كان كيقول لك تبون جمعناهم وراه غيديروا الوحدة هنا وكذا، هو دابا مصوت على نزع السلاح ديالو. ثم قوات دولية غتبقى تم الى نهاية 2027، بمعنى واحد القرار خطير جدا فيه الجانب الاقتصادي والجانب الامني، ولكن القضية الفلسطينية مشات، بمعنى القضية الفلسطينية داكشي اللي كنا كنقولوا هو الان كيوقع. ولكن الخطير هو انه اللي مشى في هذه المسالة هو الجزائر، مشات فيها القرار بحال عطى اكتساب ديال الارض بالقوة. والغموض بخصوص القضية الفلسطينية غموض. الجزائر صوتت على هذا القرار. سؤال، انا متاكد بانه المغرب والدور ديالو في الحماية ديال القضية الفلسطينية لو كان في مجلس الامن كان غادي يدخل تعديلات، غيتساءل اول حاجة غيقول خاص مسار اللي يوصلنا الحل الدولتين. الجزائر عطات على هادشي كامل. حتى فين هي تبون كيقول لك فلسطين في القلب؟ حتى فين هنا؟ راه خطير هادشي اللي داروا، وكيخرجوا كينتقدوا المغرب. خطير هادشي اللي داروا، وداروا هنا داروه كيقول لك درناه باسم الدول العربية. شكون اللي عطاكم هاد السلطة هذه؟ هذه ما بغاو يركبوا على هذه المسالة هذه. هنا داكشي اللي كان مسخط الوالدين، داكشي اللي كانوا كيعيبوا وينعتوا به الدول العربية داروا اخطر منه، اخطر منه. ولكن هنا غنفهموا علاش داروا هذه المسالة هذه. هذه راه فيها رسائل، لان هذا القرار شكون هذا فين تصاغ من طرف الامريكيين، ولكن تصاغ مشترك الولايات المتحدة الامريكية واسرائيل بجوج. اذا هنا شنو دار النظام العسكري؟ وجه رسائل لاسرائيل. حنا كيقول لك المغرب والتطبيع، والمغرب كان واضح، العلاقات مع اسرائيل واضحة. هما كانوا كيقول لك حنا قطعنا العلاقات مع المغرب لان السبب هو انه دار العلاقات مع اسرائيل. وعند ميريكان كيقول لهم حنا ما عندناش مشكل مع اسرائيل. كنا كنقول لكم ما عندناش مشكل مع اسرائيل، راه عندنا مشكل مع المغرب. هي بانت الان، هي بانت بانهم عندهم ما عندوش مشكل مع اسرائيل. ها هما الان شنو رسائل هذه هنا؟ لان هاد التصويت على هذا القرار صوتوا نعم، ايدوه، وخرج من الجامع كيشكر في هذا القرار، في الوقت اللي جوج دول اللي هما الصين وروسيا داروا الحياد بصح تصوتوا مزيان. هنا هذا الشيء كيتلاقى مع من؟ كيتلاقى مع جوج الاخبار. كيتلاقى اولا مع التصريح ديال بوقادوم اللي قال بانه بين مباشرة رسالة حب الى اسرائيل بانه باغي يديروا العلاقات مع اسرائيل. ثم الاخبار اللي كتقول راه كاينه ثلاثة ديال الدول العربية قادمة منها الجزائر. السبب ديال هذا الشيء كامل شنو هو؟ البوليزاريو هو السبب. بمعنى هنا باش يحافظوا على البوليزاريو داروا هذا الشيء هذا. اذا هنا ما خش شي جزائري باقي يخرج في شي لقاء اعلامي ولا غيره يقول لك القضية الفلسطينية. ما بانت هنا، بان كل شيء، بان كل شيء عندهم، بان. اذا فاش ساهموا هما دابا الحال؟ الا كنا حنا المغرب كنقولوا حل الدولتين وكنحافظوا على القدس واحتضنا القمه العربية كاملة ولعبنا ادوار كبيرة بخصوص القضية الفلسطينية، المساخيط الكبرانات اش داروا في نهاية المطاف؟ جاو ساهموا فاش؟ في بناء واحد شنو هو هذا؟ واحد المنظومة امنية محكومة براس مال للسيطرة الاجنبية، كما جا في غزة، كما جا في القول ديال الغربيين نفسهم. غربيين نفسهم كيقول لك اودي راه هذا راه واحد البناء ديال الحكم براس مال بمعنى اقتصادي للسيطرة الاجنبية على غزة. ها هو هنا دابا، ها هو هذا واضح، هذا ساهمت فيه الجزائر. اذا ما باقيش شي واحد جزائري يخرج ويقول لنا القضية الفلسطينية ويجي تبون يقول لك كذا، راه واضح باين وبين. والايام بيننا مازال كنقولها، كيقلبوا على العلاقات مع اسرائيل. واش اسرائيل غتقبل او ما غتقبلش؟ احنا غنشوفوا هذه المسالة وغنشوفوا فيها مفاجات. غادي نشوفوا في هذا المساء في 11 غنشوفوا واحد الدعوة توجهات من الماك، توجهات الى اسرائيل الحضور في الاعلان ديال القبائل اللي جاي.